عايز؟ اجيب حزمه بوس يا اخويا للباين. الباين بتاكل بوس؟ انت لابسني جاي عامل لي مدرس، اركن انت بقى الوقت هنا انا اخش اجيب حزمه بوس. يا عم خليك انت اللي يا هخش. اخويا او انت جاي من الجيش امبارح جاي قرفان عليا. طب اسمع بس، خدك كونفيفران ولا حاجة؟ بالراحة بالراحة، ضد البوس عامل 2000 جنيه النهارده. ليه يا اخويا دهب ولا ايه؟ بيمشي لوحده. بس 2000 جنيه. الناس اللي بيقول لك اسرق اسرق جبل وما تسرقش حمارة، هات كمان طن. يا اخي ده البوس كله تراب وارض، ده بان على من ايام الفراعنه. مش عارف البوس ده ناشف ليه كده، ما احنا بنسرق. يلا هادي 4 طن حلو كده مليان كده. واعمل